حسوي اليوم معاكم ألذ فلافل وبأسهل طريقة. في محضرة الطعام راح نضيف الحمص المنقوع والفول المجروش والبصل والثوم والكزبرة والبقدونس والموية ونخلطهم، وراح نضطر إنه نفتح الغطا كل شوية علشان نتأكد إنه منخلطوا تمام إلين ما نوصل للقوام هذا. راح ننزل الخليط في الزبدية ونضيف له البهارات والبيكنج باودر والبيكنج صودا اللي راح تعطيها قرمشة، ونقلبهم مرة كويس. ونيجي للتشكيل، أنا استخدمت الأداة حق الفلافل، ممكن تشكلوها بيدكم بس أهم حاجة ما تضغطوا عليها من الوسط علشان ما تتكتل، وكمان علشان تستوي كويس. نقليها في زيت حار على نار متوسطة إلى ما تستوي تماما. شايفين قد إيش مقرمشة؟ وطبعا ما تحلى الفلافل بدون صوص الطحينة. لازم تجربوا الوصفة، حقيقي مرة لذيذة ومرة سهلة وبالعافية عليكم.